سلام la famille زوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، vlog جديد. قبل بعدا من اي شي حاجة كنبغي نشكر بزاف بزاف خواتاتي وخوتنا اللي كيدعمونا وكيخليونا commentaires زوينين. كنقول لهم dédicace لكم كاملين وشكرا لكم بزاف بزاف، وراكم ديما في القلب وكنحبكم وكنموت عليكم. وشكرا شكرا لكم بزاف، كلمات شكرها قليله في حقكم والله يحفظكم. واختكم امال ما عمرها ما غتنسى الناس اللي وقفوا معاها والناس اللي دعموها والناس اللي كيخليو لها commentaires زوينين، الناس اللي كيتلاقاو معايا في الزنقة كيقولوا لي اختي امل كملي كيعجبنا المحتوى ديالك. كنقول لهم شكرا شكرا لكم بزاف، وهي بوسه كبيرة من عندي ليكم والله يحفظكم يا ربي ويحفظ لكم وليداتكم ووالديكم، وكنحبكم بزاف بزاف وبقاو معايا. ها نتوما خواتاتي اليوم باش بديت بالصالون ديالي. ها نتوما كما كتشوفوا مسحت ليه الحيوطه، مساحة شاكم جففت الارض. ها نتوما كما كتشوفوا حيدت هذيك الغبرة، راكم عارفين البلاصة اللي كنت تاكلي فيها وكتنعسي فيها وداكشي ضروري خاصها تكون نقية وداكشي، راكم عارفين مع الوليدات وداكشي. وها تجدي مسلام شو لا اله الا الله، ولكن الحمد لله الله يحفظو ليا يا ربي. ايوا هانتوما كتشوفوا اخواتاتي دابا لقيتوني يلاه ساليت. هانتوما كما كتشوفوا جففت الارض حاشاكم. دابا غادي نمشي غادي نبدل، غندير الزربيه وغادي نحط السداده ان شاء الله. عاد غادي نصبن هذوك الطلايمطات. الله ييسر ليا يا ربي بشي طلايمطات اخرين باش نبدل. الله ييسر ليا وليكم والجميع يا ربي والله يحفظكم كاملين. يلا خواتاتي دابا غادي نهبط هاد السداده بعدا وندير شي حاجة زربيه في الارض وبقاو معايا. ها نتوما la famille كما كتشوفوا ها انا حطيت السداده، حيدت هذاك الموكيط، درت هاد الزربيه واخا كانت عندي قديمة ها هي ما كاملاش، ولكن صافي خصني نحيد هذاك حيت توسخ ما قدرتش نخليه كما كتشوفوا. المهم اهم حاجة هي نقيت الدنيا ومسحت هذوك التصاورات. ها نتوما كما كتشوفوا كلشي كيبان تبارك الله نقي. دابا غتمشيو معايا نشوف بعدا قبل la famille خلطت واحد الكيكه وصايبتها، انا غنمشي دابا نوريوها لكم. ها نتوما la famille ها هي كيكة اللي صايبت، راكم عارفين كيكة هاد كيبغيو ديال الشكلاط. صايبت هاد الكيكه ديال الشكلاط حيدتها عليا حتى هي، الحاجة اللي فكفك اللهم قلت نحيدها عليا بعدا نغطيها حتى هي، وعاد نبدا الصابون. غنبدا نصبن دابا في الطلامط، مخير تابعهم الطلامط، راه ما عنديش الحوايج عندي غير هاد الطلامط نحيدهم. الله يجيب رزق نبدلوهم، نديرو شي دواء اخر باش نبدلو ان شاء الله. الله يجيب رزق لينا وليكم وللجميع. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. طلع دابا للسطح، دابا نبدا نصبن بين ما وصلت الوقيته ديال ديك 3، وعاد نهبط للدار ونشوف شنو غادي ندير، شنو غادي ندير للفطور ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. كتبوا لينا من الكومونتيرات ودعمونا، الله يسهل عليكم في هاد العواشر. انا كنبغيكم كاملين كاملين، اللي كيخلي commentaire وحتى اللي ما كيخليش ماشي مشكل، الله يحفظكم وما بقى والو ان شاء الله. الله يدوز ما تبقى في رمضان بخير وعلى خير، وكنحبكم وكنموت عليكم. ها نتوما خواتاتي عجنت هنا شوية البطبوط كما كتشوفوا، انا حاطه هنا الطاخه غنغطيه وغنديكم معايا. ها نتوما كما كتشوفوا ها هي الحشوه اللي صايبت البطبوط اللي غنعمر، فلفله، شوية الكفتة، شوية البصله، تجيب انت وتجيب ليا الزيتون. وفي نفس الوقت الماكينة كدور كنصبن في الطلامط. غنطلع نوريكم حتى الطلامط اللي صبنت في السطح. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، ايد هنا وايد هنا. ها هي حتى هي الحسوه، ها هي حتى هي بديتها طيب كما كتشوفوا. كنجيب هادي ديال الزرع زوينة كتعجبني، كتعجب حتى الوليدات. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. هانتوما كما كتشوفوا الا جيت نتسنى الدريات تيجيو من المدرسة ما غندير والو، غنبقى غير باكا. اللهم كنستغل الوقت من هنا ومن هنا، وربي كبير الحمد لله، ربي كبير كيقدرنا وكيعاوننا. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، الله يحفظكم وكنحبكم وكنموت عليكم. و dédicace الناس الزوينين، وكتبونا من الكومونتيرات ومن اللايكات ومن les j'aime، والله يحفظكم وكنحبكم وكنموت عليكم وشكرا لكم بزاف. ها انتم اخواتاتي كما قلت لكم ها هو الصابون، ها انا صبنته كما كتشوفوا، صبنت الطلايمطات تساوى الحسن خصني نهبطو. ها انتم طلامط ها همايا، تقطع لي واحد الحبل ما لقيتش فين نشر. كما كتشوفوا سخفت وحق الله. ايوا نتوما كتشوفوا تبارك الله شميشه اليوم، ها مع الطابيات تا همايا كنديرهم قدام الصالون وقدام البيت الاخر. وها هي واحد الزهيبيه صغيرة صبنتها كنديرها في البيت الاخر، البيت الصغير. هانتوما كما كتشوفوا الموكات الاخرى وفي الباقي ما صبنتوش. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. ها هي الماكينة خويتها، هاد الماكينة ملي كنسالي منها خواتاتي كنبوسها والله حتى نافعاني وحق الله. الله يسهل علينا فشي اوتوماتيك حتى حنايا. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. ايوا دابا نهبط دابا، شحال دابا؟ شي 3:30 ونهبط دابا ان شاء الله، عاد ن préparer فطور ديالي. تقريبا بقات غير شي حاجة تيجي حسن عاد نشوف شنو ندير. اما بديت كما شفتوا. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. نهبط دابا نقاد البطبوط ديالي ونطيبو بعدا. ايوا والحسوه كطيب. ايوا الله يحفظكم، وممكن نحبكم ممكن نموت عليكم، والله يحفظكم لينا يا ربي كاملين، كاع اللي كيدعمنا وكيقول في حقنا كلمة زوينة الله يكبر به، والله يعطيه من هو في خاطرو، والله يخلي لينا وليكم صحيحتكم يا ربي. الصحة هي كلشي اخواتاتي. الصحة الا كانت الصحة وكان هذا كانت الصحة وكيكون كلشي صراحة وحق الله. ايوا هادشي اللي كاين. الله يعطينا حنا صحيحتنا باش نكونوا مع وليداتنا. والله الا عرفتي ملي كتصبني وكتحيدي عليك شي حاجة، الا كتحسي راحة نفسية كترتاحي نفسانيا. ايوا خواتاتي ما نطولش عليكم، نهبط دابا نصاوب البطبوط ديالي وغتشوفوا كلشي على عينيكم. ها نتوما la famille كما كتشوفوا انا عمرتهم، هما كيجاو بحال البسيطلات. ها نتوما كما كتشوفوا ها هي فين كطيب، ها هي انا بديت كنطيب دابا وحده تابعه وحده كما كتشوفوا. ها هي الحسوه ديالي تقريبا وجدات، درت لها الحليب، خصني نحك عليها الزعتر. ها نتوما اخوتي، ها نتوما خواتاتي الله يحفظكم ليا يا ربي. ها نتوما la famille، ها هي الطيبيطه ديالنا تحمرات كما تشوفوا، كيجي زوين على الطريقة، كنصحكم تجربوه. والله الا عينا ما خربقوا حق الله، عرفتي منزل هاد العام ما خربقت والو، مولفه ديما كنبقى ندير، ولكن هاد العام تبارك الله مع هاد الغلا وهاد الشيء لا اله الا الله وصافي. نحاولوا نقضيو بداكشي اللي عندنا وصافي، وداكشي اللي قدينا عليه اخواتاتي. ها نتوما كتشوفوا. المهم اهم حاجة هي ما نبقاوش بلاش، هذيك هي اهم حاجة، نديبانيو راسنا وصافي. وحسن باقي ما جاش وانا بديت في هادشي. اي والله يحفظكم ليا يا ربي. ها نتوما la famille كما كتشوفوا، من بعد ما ساليت البطبوط ديالي طيبته كما شفتوا، جيت هنا نصايب واحد الطويجين، فرشت ليه البصله ودرت الزيت، شوية البزار، شوية سكينجبير، شوية الخرقوم حتى هو. عييت اخواتاتي اليوم، راكم شفتوا اليوم علاش عييت يا امل؟ من الحوت ومن كلشي. شافونا باش نجيب لك الحوت كتباني ليا كتعا ما كتقديش باش تقول لي القليان كيقشني ولا طحت في الصابون وكلشي اليوم ناس spécial الحمد لله وصافي. واش غديري اللي عنده الوليدات هو هذا امل. هادشي اللي كاين، شوية الثومه وصافي. وغنخلي الطويجين ديالي يتشحر شوية وغادي ندير، غادي نستف الخضيره ديالي. ها نتوما la famille كما كتشوفوا، انا قطعت بطاطا دواور. علاش حسن بغيتها دواور؟ كتجيب حكه زوينة هي والقايعه. شنو هي هادي؟ قرعه. قرعه ايوا قطعنا دواور، خصنا كلشي نقطعو دواور. ها نتوما كما كتشوفوا اخواتاتي، ها هي الزيتون اللي نسيتو. ما عندك شي مشكل انت مع الزيتون. وغادي نجيب هاد الجليبينه ديالي بحال هكا، غادي نحطها بحال هكا كما كتشوفوا. عندي شي مشروع ديال الطبخ، ها نتوما، ها نتوما خواتاتي. ايوا هذا هو الطويجين ديالنا كما شفتوا. غندير الطويجين وغندير شلاضه. ها هي البابا هنايا حتى هي سلقتها. ويوم البابا، ها هي البابا حتى هي سلقتها هنايا كما كتشوفوا. غادي ندير حتى هي غير شلاضه. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. والقوق فين هو؟ القوق ها هو تا هو دغيا غادي نحط. او معايا. هانتوما la famille كما كتشوفوا، من بعد ما زدت واحد شوية البزار، انا كنزيد واحد شوية الملحة من الفوق. هاد واحد جوج قوقات كانوا عندي في الثلاجة تا هما جبدتهم قلت نديرهم. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، ها هو الطواجن ديالنا غنسدو عليه دابا ونخليوه يطيب وبالصحه والراحة. واللي كتوحم تسمح لينا، والله يحفظكم يا ربي. وشكرا شكرا كما قلت لكم قبيلة بزاف على الكومونتات، كلمات شكر قليله في حقكم، وبقاو معايا تنسالي الفيديو. ها نتوما la famille كما كتشوفوا، ها هو الطويجين ديالنا كما شفتوا، ها هو جا على هذا الشكل هذا، ها هو تبارك الله دغيا طاب. الطاجين ديال الطينه زوين كيطلع الماكلة زوينة، ها هو طاب دغيا طاب واخا درتو من الفوق دغيا طاب. وهي الشلاضه ديالنا ديال البابا، ودرت شلاضه حتى هي راكم عارفين الشلاضه ديالنا المعتمدة. ايوا famille جات كواسه، والبطبوط ديالي اللي وريتكم قبيلة، وها هو اتاي ديالنا بالزعتر كيف ما ديما. ايوا هادشي اللي كاين la famille، كنحبكم وكنموت عليكم، كنتمنى المحتوى ديالنا يعجبكم، وشكرا شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الكومونتات ديالكم الزوينين، والله يحفظكم يا ربي، وبسلامه. bye bye.